السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مبروك عواشركم، مبروك عليكم رمضان، الله يدخل عليكم الصحة والسلامة واللي كتمناو ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة ام سلطان، قناة اللي كتبيع السلعة ديال برا اللي كتكون مستعملة وكاين اللي كيكون جديد. المهم السلعة كلها باقا نقية، الخدمة خدامه، ال garantie. المهم انا راه حاولت ندير لكم هاد السلعة اللي باقا شوية، ها هي في اول فيديو. كملوا معايا الفيديو حتى الاخير حيت فيه السلعة جديدة غتبدا ان شاء الله، غتبدا من les poussettes، ها هما غيبانوا لكم. المهم حاولوا تكملوا معايا الفيديو. بالنسبة للاثمنه، اللي بغى شي حاجة يدوز عندي الخاص ومرحبا بالجميع. بالنسبة les poussettes كيف ما كتشوفوا معايا، كاينه هذه la marque ديال جورداني، هذه شي حاجة واعرة اللي كتولي كونه deux faces، يعني poussette شي حاجة اللي واعر الومنيوم، شي حاجة اللي زوينة الصراحة كيف ما كتشوفوهم في التصاور، يعني النقا كيف ما كتشوفوه في التصاور كيف ما كتشوفوه مباشرة كيكونوا، فهمتي، كيكونوا نقيين، يعني راه presque neuf. المهم انا حاولت نسيت ما درتهمش لكم هادو على شكل فيديو، يعني لحتو لكم غير على شكل تصاور. وبالنسبة للسلعة الاخرى راه درتها لكم بالتفصيل على فيديو، وعادش يعني راه كاينه باقا شي سلعه اخرى من الفيديو اللي قبل. المهم اللي خصاتو شي حاجة راه غيسول واش كاين ولا لا، وديك الساعة راه غنتفاهموا في الخاص. حاولوا تكملوا معايا الفيديو حتى الاخير وما تنساوش تابوناو معايا في القناة وتشاركوها مع صحابكم ومع احبابكم وتحاولوا تبارطاجيوها بزاف. واللي بغى شي حاجة كيف قلت لكم يدوز الخاص، كنخلي لكم رقم الهاتف على الفيديو، راه فيه واتساب وفيه حتى les appels، ومرحبا بكم. وبالنسبة للبريسات ديال الشعر حتى هما راه كنديرهم، غير ما كنلوحهمش هنايا في الفيديوهات، مع كنلوحهم بوحدهم في الجروبات وداك الشيء. المهم اللي بغات شي حاجة راه عندي شي حاجة qualité، كاينين ديال الكيراتين، بروتين، كاينين حتى السوشوارات، كاينين يعني الماركات العالمية، عندي ديال ريمينغتون، براون، فيليبس. المهم شي حاجة اللي مزيانه. وكاينه هذه ديال les soins visage اللي كتحيد les points noirs وداك الشيء. وجبنا لكم هاد القلايه الهوائية هذه اللي كتقلي بلا زيت، شي حاجة اللي مزيانه، la marque ديال سيلفر كريست، باقا نقية كيف ما كتشوفوا معايا حتى من الداخل. شوف حتى من الداخل راه مازال نقيه، خدمة خدامه مزيان، يعني ال garantie. الحجم ديالها راه كبير، ما عرفتش بالضبط شحال، المهم الحجم ديالها راه كبير يعني ما صغيراش. اللي بغاتها تدوز عندي للخاص. عندي لكم هذا الروبو ديال la marque ديال مولينيكس كيف ما كتشوفوا معايا، هذا راه فيه كل شيء، يعني ها هو كيبان لكم هنا اشنو فيه. فيه هاد extracteur، فيه عصارة الليمون، فيه الطراب، فيه هاد الشيء ديال هاد القطاعات ديال الخضرة، ها هما كاينين في هاد الشكل في هاد الشكل، فيه عجانه، ها هو هذا ديال العجين، وفيه هذا يعني hachoir كيف ما كتشوفوا معايا راه كلشي ديالو. فيه الطحانه ديال العطريه حتى هي الصغيرة، وفيه المولينكس، ها هو الطراب، ها هو الموس ديال العجانه، العصاره الليمون، ال extracteur، المواس كاملين بخمسة ديالو. مهم كامل مكمول، شي حاجة اللي واعرة اللي originale qualité ما نهضروش عليها، la marque راها معروفة ديال فرنسا. ها هو مولينكس ماكسي بريس ديو بلوس، شي حاجة اللي زوينة كيف ما كتشوفوا معايا، الخدمة راه خدام مزيان كيف كنقول لكم. يعني المولينكس ها فين كتركب هي وهاد الطحانه ديال العطريه بالمميز ديالها حتى هي. المهم شي حاجة اللي مزيانه، روبو كامل هذا راه بحال عندك الكوزينة كاملة، يعني فيه كل شيء. المهم اللي بغاتو اولا اللي بغاة راه يدوز عندي الخاص ومرحبا بكم. هاد ال vapeur هذه اللي كتحيد، يعني اللي كتصبن الزرابي بال vapeur، ها هي الشطابه ديالو. كاين معاها حتى هاد الكابوس بالنسبة للقناتي ولا اي حاجة بغيتو تحيدوا منها ليدام تنقيوها، يعني راه ديال اي حاجة. هاد la vapeur يعني كيحيد اي طبعه، اي حاجة ليدام، يعني في الكاستريات، في اي حاجة، يعني في اي حاجة كتقدروا تستعملوها. دخلوا بحثوا عليهم ديال ال vapeur غتعرفوا ديال اش كيخدموا. المهم راه باقا نقية، الخدمة راه خدامه مزيان، كيدار فيها الماء حتى كيسخن يعني وكتبداي خدامه بها بهذا الكابوس ديالها. وهذا هو اللي كتلصق فيه العصا على حساب الزرابي وداك الشيء، ها هي العصا ديالو مع الشطابه ديالها. المهم اللي بغاتها ولا اللي احتاجها ولا اللي عجباتو يدوز عندي للخاص. لكم هاد les aspirateurs rechargeables كيف ما كتشوفوا معايا راه نقيين بزاف، يعني الخدمة راه en marche كلهم، يعني كيتشارجاو، ها هما بالشارجورات ديالهم. كاينين هادو بجوج نفس la marque سيلفر كريست، جوج في واحد، يعني كيقدروا تستعملوا طوال وتقدروا تستعملوا قصار، يعني بالنسبة اللي بغيتي تستعمليها الطوموبيلات، القنات، اي حاجة، les canapés كيف ما كتشوفوا خدمة راه خدامين مزيان كاملين، شي حاجة اللي مزيانه. كاينه هذه هوفر فيها. هادو يعني كلهم كيكونوا فيهم الشطابات لتحت، كيدوروا كلهم فيهم الضوء حتى هما من القدام. ها هي كيف ما كتشوفوا معايا hoover حتى هي شي حاجة اللي واعرة، كت aspirer زوين، حتى هي راه خدامه. هنا هاد الخزيه حتى هي فيها الشطابه، هادي راه الموديل ديالها P8 Max، حتى هي الشكل ديالها الصراحة زوين، خدمة راه كلشي en marche، يعني كلهم صراحة شي حاجة اللي مزيانه وكيشدوا ال charge. كاين هاد les aspirateurs الاخرين هادو بالكابل، يعني ماشي rechargeables كيف ما كتشوفوا معايا، حتى هما خفاف بحال الشكل ديال les rechargeables. كاين هاد الجوجات، وحده راه Fagor، وحده راها هي السمية ديالها la marque ديالها، شي حاجة اللي مزيانه، خدمة خدامين مزيان. كاين هاد الشكل الاخر حتى هو، شوف كيفاش داير، حتى هي راه جوج في واحد، تحيد لها هاديك وتطلع لها هاد الشطابه بالعصا ديالها، يعني راه كطوال. غير انايا ما جاتنيش هنا، جاتني طويلة بزاف، حيت نقصت لها العصا وحطيتها لكم هنايا باش تشوفوها. وكاينه هاد الشكل الاخر، هذا راه شكل واعر، هذا فيه الشطابه من التحت هنايا، كتكون فيه الشطابه كبيرة، شي حاجة اللي واعرة. فلتر حتى هو الفلتر ديالو كيتغسل، هادو راه كلهم فلترات، يعني كيتغسلوا كيتنشفوا كيرجعوا تعاودي تستعمليهم، شي حاجة اللي الصراحة اللي زوينة. حتى هاد l'aspirateur حتى هي يلاه جات la marque ديال بلوسكي، باقا نقية حتى هي فيلتر ماشي sachet، حاجة اللي زوينة كما كتشوفوا معايا. بالعصا ديالها راها طويلة، ال tuyau ديالها. وكاينين هاد les panini، هادو راه كلهم بثلاثة panini شوية، كاينين هادو الحجم كبار وهذه الحجم الصغير، هذه تقريبا مازال جديدة، حتى هي راه panini شوية، كتقدر تقلبيها شوية. الحجم الصغير، هذه الحجم الكبير كاع، ها هي راه نقية حتى هي راه كتقلب شوية. كاينه هذه حتى هي كتقلب شوية، باقي نقيين، الخدمة راه خدامين مزيان. وكاينين هاد المشايات كيف ما كتشوفوا معايا راه باقيين نقيين بزاف، شي حاجة اللي واعرة، شي حاجة اللي صحيحه، ماشي بحال داكشي ديال هنا ديال البلاد اللي كيبان لكم الميكا ديالهم دغيا كتهرس. هادو راه صحاح واعرين صراحة، فيهم الموسيقى، كيخدموا بالموسيقى. ها هي الشكل ديال هذه كيف ما كتشوفوا معايا. كاينه هاد الغوزيه حتى هي راه خدامه بالموسيقى بكل شيء، شي حاجة اللي زوينة الصراحة، وال qualité يعني شي حاجة اللي واعرة. اللي بغات شي حاجة دوز عندي للخاص. هاد les relax اللي كيف ما كتشوفوا معايا الشكل ديالهم، كاينه هذه وكاينه هذه اللي بالموسيقى، راه خدامه فيها الموسيقى، خدامين فيها كلهم. كتشوفوا الوقت ها هي كتزعزع ال bébé بقى يتزعزع. كاينه الاخرى حتى هي راه كتبقى تزعلل، شي حاجة اللي زوينة الصراحة، باقي نقيين بزاف اللعيبة ديالها. هاد الالعاب كاين هاد الموتور ديال البنيوتات كيف ما كتشوفوا معايا، راه فيه الموسيقى حتى هو، فيه الضوء. وكاينه هاد البيكالا مازال نقية، شي حاجة اللي حتى هي راه صحيحه صحاحين، شي حاجة اللي باقا مزيانه. اللي بغات شي حاجة دوز عندي للخاص. بالنسبة للسلعة اللي باقا اللي كاينه باقا من الفيديو السابق، باقا شي حاجة يعني قليله، ما باقيش بزاف يعني. المهم السلعة راه حنا ديما كندخلوا الجديد، ديما مروجين السلعة، فهمتي؟ ماشي حتى كتسالي عندنا السلعة عاد كنجيبوا حاجة اخرى. المهم واخا كتكون باقا السلعة شي حاجة راه ضروري ما كنبغيو ندخلوا الجديد. كيف ما كتشوفوا معايا راه هادشي اللي باقي، راني حاولت نديرو لكم على شكل تصاور في كيف ما كنديرو لكم في اخر فيديو. درت لكم حتى شي حاجة في اول فيديو باش بديت لكم الفيديو. المهم راه لديك الساعة كيف قلت لكم راه اللي خاصاتو شي حاجة يتواصل معايا على الخاص وما يكون على خاطركم ان شاء الله. كيف كنقول لكم الاثمنه راه قابله للتفاوض، يعني راه اللي بغى شي حاجة نقول ليه الثمن ونتفاهموا عليه، نقص لكم شوية وانتم تعطيو جهدكم الساعة اللي يناسبكم، مرحبا بكم. المهم راه باقيين شي شوايات، العصارات ديال القهوة، هذاك الكرسي ديال les bébés، كاين هاد trotteur حتى هو ديال les bébés، نسيت كان عليا ندخلهم على المشايات في الاول. كاينين هاد الفريتوزات ديال الزيت. المهم اللي بغات شي حاجة دخل عندي للخاص نتفاهموا على الثمن، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد ونحاول نجيب لكم ثاني سلعه جديدة. السلام عليكم.